أمامك. لماذا لم تعيريني مبراتك؟ يعني لماذا لم تعيريني مبراتك, आप अपना मिबरात मुझे क्यों नहीं दे रही? أنا لأنها مكسورة, لأنها مكسورة. طيب هذه هي الطريقة. يعني مثلا الطريقة الأولى يعني أعيريني مبراتك, ثم بعد ذلك والأخرى هي تقول تفضلي ها هي بين يديك, فإن لم تعطيك فتقولين إذن لماذا لم تعيريني مبراتك, فهي تجيب وسبب عدم إعطائها وهي تقول لأنها مكسورة, لأنها مكسورة. ماذا تفعلين بالبراية المكسورة التي لا تعمل؟ طيب تدريب, استعملي الأسماء الآتية قلمك, محبرك, محبرتك, وكتاب. مثلا قلمك, مثلا عفوا أعيريني قلمك, تفضلي ها هي, ليس هي لأنها يعني مذكر, لأنه مذكر, فتقول ها هو بين يديك. لماذا لم تعيريني قلمك؟ لأنه مكسور. وكذلك محبرة مؤنث, كتاب مذكر. طيب يعني استعمل الأسماء الآتية. أي الأسماء؟ يعني